ये ख़वातीन इधर साथ वाले कमरे में चली जाएं, इधर सामने बल्कि दरवाजे में ना बैठे, मुमकिन है मुझे भी। मर्द हज़रात उठ के बाहर चले जाएं ज़रा, क्योंकि ख़वातीन ज़्यादा हो गई हैं इसलिए। नहीं, वो बाहर साया इसलिए बनाया ना हमने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा अब्सुत अलैना मिन बरकातिक व रहमतिक व फज़लिक व रिज़्क़िक। रब्बुना अल्लाहुल्लज़ी फ़िस समाई तक़द्दस इस्मुक, अम्रुक फ़िस समाई वल अर्ज़ि कमा रहमतुक फ़िस समा, फ़जअल रहमतक फ़िल अर्ज़ि इग़फ़िर लना हूबना व ख़तायाना अंत रब्बुत तय्यिबीन। अंज़िल रहमतन मिन रहमतिक वशिफ़ाअन मिन शिफ़ाइक अला हाज़ल वज्अ फ़यब्रा। अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़सिही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि, हुदल लिलमुत्तक़ीन, الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقل اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا
قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله
واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. أم يحسدون الناس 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 على ما آتاهم الله من فضله. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ख़वातीन दायां हाथ रहम पे रखें, मर्द हजरात मैदे के ऊपर हाथ रखें, दायां मैदे पे हाथ रखें। आप ना रख सके, अगर मरीज खुद ना रख सके तो साथ वाला जो है वो उसके मैदे के ऊपर हाथ रख दे रहम पे। हाँ जी, बच्चा दम सुन रहे है कि नहीं? चलो दम सुन रहे ना, आवाज जा रही है इंशाल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहामि कैफ़ यशा ला इलाहा इल्ला हुवल अज़ीज़ुल हकीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। الذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله كان بكل شيء عليما। इधर साथ वाले कमरे में बैठे यार, तू उठ के ना उधर चला जा, जो आए ना उनको को साथ वाले कमरे में बैठे, इधर जगह है ही नहीं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाहु यअलमु मा तहमिलु कुल्लु उन्सा अल्लाहु यअलमु मा तहमिलु कुल्लु उन्सा वमा तगीज़ुल अरहाम वमा तज़दाद वकुल्लु शैइन इंदहु बिमिक़दार। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साअह
وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا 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 وجعلنا لهم لسان صدق عليا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين
وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. दायां हाथ सर पे रखें, सब आंखें बंदी रखेंगे इंशाअल्लाह।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. पीछे टेक लगा के रखो, दाएं हाथ सर पे रखो. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا ولا ولدا ولا ولدا ولا ولدا ولا ولدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فالله خير حافظا فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ يقول لصاحبه لا تحزن إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ
إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري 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 واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة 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 واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة من لساني واحلل عقدة من لساني واحلل عقدة واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دعاء के लिए हाथ उठाएं सब इंशाअल्लाह. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كله دقه وجله. اللهم لك الحمد يا من توحدت بالملكوت والجبروت. ملكت فقهرت خلقت فأمرت لا تغيب ولا تفوت. سبحان الله عدد ما خلق في السماء سبحان الله عدد ما خلق بينهما سبحان الله عدد ما خلق في الأرض سبحان الله عدد ما خلق بينهما سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم. سبحانك يا أقوى الأقوياء ويا أغنى الأغنياء ويا أكبر الكبراء ويا ألطف اللطفاء. سبحانك يا عليم يا سميع سبحانك يا عليم يا خبير. من كان في حرزك وكنفك لا يضيع. اللهم اشف مرضانا ومرض المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرض المسلمين. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك يا رب العالمين. اللهم اشف عبدك وأمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف عبدك وأمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف عبدك وأمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الشفاء. اللهم إنا نسألك الشفاء من كل وباء ومن كل بلاء ومن كل مرض العاشق ومن كل مرض السحر ومن كل مرض العقد ومن كل مرض العقد ومن كل مرض العاشق الساحر الزاني. اللهم أبطل العقد. اللهم حل كل عقد الأرحام. اللهم حل كل عقد الرحم. اللهم حل كل عقد الرحم. اللهم حل كل عقد الرحم. اللهم حل كل عقد الجسد وعقد القلوب والأذهان. اللهم حل كل عقد القلوب والأذهان يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين.
اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم أبطل السحر التفريق، اللهم أبطل السحر الطلاق، اللهم أبطل السحر العقد، عقد الجسد. اللهم أبطل السحر عقد الجسد وعقد الأرحام وعقد الأرحام. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك يا رب العالمين. اللهم أبطل السحر المرض ومرض السرطان ومرض الكبد ومرض الكبد. اللهم أبطل السحر المرض الكبد، اللهم أبطل السحر المرض يا أرحم الراحمين. اللهم اشف عبدك وأمتك يا أكرم الأكرمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. طهور إن شاء الله بإذن الله تعالى إن شاء الله.